ما كاينش زياده في البوطه. وقلتها في الاذاعات وقلتها في التلفزيون. واحد الجريده قررت تقرا واحد المرسوم كيف بغات هي. عيطت لمول داك الجريده وعيطت للصحفي وقلت له يا ولدي راك ما عرفتيش تحسب، راه المرسوم قراه ها كيف تقراه. الاخر ديال الجدول ديال هيكله الاسعار فيه 3333.33، قسموها على 1000 لانه بالطن، قسموها على 1000 وضربوها في 12 وغادي تلقاو 40 درهم زائد على 40 درهم بطبيعه الحال تكاليف النقل. هذا الشيء ديال المواد الغازيه اش كنا كندعموا فيها باش يعرفوا المغاربه حقيقه الموضوع، وحتى اللي غيجي للحكومه يعرف حقيقه الموضوع، لانه سنتين باش نفهم هذا قطاع الغاز، لانه راكم مشتتين على عده قطاعات وزاريه. كنا نديو الدعم في الاستيراد، الدعم في النقل، والدعم في التخزين والتوزيع، وكان يديو الدعم في هوامش الربح من الاستيراد حتى الملحنات. اشنو درنا في هذا الاصلاح؟ جمعنا هاد السلسله الغازيه من الواردات حتى الملحن اللي كيبيع بالتقسيط، جمعناها في نص واحد. وهاد النصوص اللي كانت منظمه لهذا الشيء سولوا السيد رئيس مجلس النواب، لانه هو اللي كان وزير الشؤون الاقتصاديه، هو اللي وضع في المغرب في 2006 اول نظام المقايسه في الغاز. كتقول الصحافه انه الحكومه دارت نظام المقايسه. نظام المقايسه كاين في 2006. راه الا ما درتيش نظام المقايسه ما عندك كيف تخلص الدعم. عليها من نظام المقايسه على اثرو كتخلص الدعم. ذاك الفارق بين التكلفه